اشتري علبة شوكولاتة غالية وحطها في طيزك. حاول تفتكر ذكرياتك وانت صغير، عشان ذكرياتك وانت كبير تعيسة. انهج، اعرق، وحس انك ملزق. اطفي نور اوضتك وما تشغلش التكييف، عشان ما عندكش تكييف، واقعد ساكت. بص لأهلك وعرفهم قد ايه انت مبطون. حط فيديو الغندي ملهوش اي دين علاقة بالموضوع. عاكس بنت وحشة، عشان لو عاكست بنت حلوة هتفشخك. انزل اتمشى بالشبشب في الكربة، حتى لو انت من شارع ناهية. شوف فيلم الكيف وانت محشش، وما تزودش عشان ما ترجعش. اشتري ورد لواحدة تعرفها عادي جدا، وخد منها فلوس، وبعد كده عشان الورد غالي هتتجنن. ما تلبسش طرطور وتقعد لوحدك في الضلمة، انت كبرت على كده. لما واحد عرقان ما تعرفوش يحضنك في الشارع، اسفخه قلم. اتأكد انك لو عارف انك هتموت بكرة اكيد مش هتشتري بلالين وتطيرها. الحياة بضينا، بس مش هتعرف تبضن عليا، لان انا بضان.